هتصور هتكسر ماشي ما تصورش اوعى ايدك طيب ما تصورش سيب السماعه اقول لك اوعى تصورش ما تصورش هتربح انا تبع مين انا تبع مين بس استنى استنى انا عايز افهم بس في ايه الاول فيصل يا جماعه فين دخل ايه هشام فيصل ما اعرفش ما حد هو اسمه ايه بس يا جدعان مين ده صاحب مين ده يعني فين هشام انت